احنا لازم نسوي فد شيء ممتاز جدا. شارع واحد اللي هو شارع ابو الفضل العباس. سلام الله عليه، نعم. اللي سوينا عليه دراسة أولية ايش قد يكلف؟ طلع يكلف 80,000. 80,000 دولار؟ دولار. دولار، طيب. دولار، pound، المهم 80,000. وياي بالموضوع؟ وهم الشارع مو كامل لأنه بثلث أو ربع منه جسر قنطرة. هالشكل. نعم، لأن يمر على الوادي. نعم. فأنت تحكي على 80,000 على شارع وسطي. قول الشارع الأصغر أقل والشارع الأكبر أكثر. فواحد يشيل واحد، كل الشوارع على 80، هذا في sector واحد. عندنا خمس سكات يعني. خمس five sectors. sectors. خمس احياء تقصد؟ احياء. احنا بدنا نحكي على شارع واحد في حي، شارع واحد 80، اضربه في خمسة. خمس شوارع في الحي تقريبا، مو؟ طيب. طبعا. جميل. خمس احياء، في خمس سكترات، خمسه، اللي هو الوطن المهدي، العفو، المحمدي والعلوي تمام، واضح. والزهرائي، خمسه. ايه نعم. خمس اجزاء الوطن. واضح. فكل جزء به خمس شوارع. الخمس شوارع 400,000. جيد.